برجاء التكرم والانضمام لقناة كيداهم، طبعا من خلال الضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب اللي موجود بالأحمر قدامكم. وعلشان نتابع جديد الفيديوهات بعد نزولها على طول هنضغط على الجرس اللي موجود قدامنا ونعلم صح ونقول له اوكي. طبعا ما تنسوش تدعمونا من خلال عمل اعجاب للفيديو ده طبعا لو عجبكم، وما تنسوش تشاركوا الفيديو لو عايزين تفيدوا غيركم بالفيديو. أهلا ومرحبا بكم في موقع وقناة كيداهم. نقدم لكم اليوم موضوع عن السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في قناة كيداهم. جايب لكم النهاردة وصفة بسيطة جدا لعلاج السعال الحاد والكحة الجافة وطرد البلغم، وكل ده في 3 ايام بإذن الله، سواء للكبار او للصغار. طبعا الصغار هتبقى الكميات بتاعته قليلة شوية عن الكبار، علشان الزنجبيل اللي هنستخدمه مع الملح بيبقى حد شوية مع الاشخاص الصغيرين او الاطفال. طبعا هنتناول الزنجبيل مع الملح، وده طبعا عن طريق تقطيع الزنجبيل لقطع صغيرة وابدأ ارش الملح عليها، ماشي. او ممكن اغلي القطع بتاعة الزنجبيل دي وابدأ اشرب المية الناتجة عنها، ماشي. وممكن اضيف لها العسل علشان اخفف من نكهة الزنجبيل الحادة دي. يبقى انا عندي طريقتين، يا اما اقطع الزنجبيل قطع صغيرة وارش عليه الملح، ماشي، وابدأ اشرب بقى المية اللي هي ناتجة عنه، او ارقشه كده عادي، او ممكن اقوم بغلي قطع الزنجبيل دي وده افضل طبعا، وابدا اخد الميه بتاعته دي واحليها بالعسل واشربها. طبعا نحط معلقه واحده من العسل كفايه قوي، علشان الزنجبيل طبعا عارفين ان هو بيبقى مذاقه حاد شويه. طبعا هتفيدك جدا وهتفيد كل الناس سواء رجال او نساء، لانه بتخلص من الكحه الكتيره، خاصه الكحه الجافه. لو في اي بلغم هيظهر ويطلع معانا ان شاء الله وينتهي تماما. طبعا في النهاية اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ادعمونا بعمل اعجاب للفيديو، اشتراك كمان في القناة، فعل زر الجرس، واستنوا الجديد كل يوم بإذن الله. شكرا لكم وانتظرونا.